وهانتوما خوتي يلاه وصلنا للبلاد ولقينا الدنيا مرونة مشقلبه، وزيدنا روناها. شوف كيف نصور معكم ونقول لكم شوف الدنيا كيفاش مشقلبه، المواعين موسخين، الغبرة، خصنا نديرو الغدا. هانتوما تشوفوا كيفاش هي. شوفوا وانا غندير اللوبيا الغدا وطيبت الحرشه. المهم عاد غنقاد هادشي كامل، ندير الغدا بعدا هو الاول، عاد نرجع لهادشي نقادو كلشي. هانتوما تشوفوا، شوف البوطه كيفاش هي. شوف المهم واخا هاد الغبرة كاملة والله العظيم الا الدنيا زوينة. شوف المواعين شحال موسخ، شحال كلشي موسخ، كلشي مرون. عندنا الماء معمرين الماء، وعندنا الطبيله الصغيرة. شوف هذه ديال عدوستي الله يرحمها مسكينه باقا عندي، هذه ديال اختي، وهذه الشبكة ديالي. انا عندي الطبالي اخرين بجوجات اللي طلع طبله ما هذا سميتها. انا طيت معكم الحرشه نقول لكم شوف سبحان الله السميده ديالهم هما في شكل على ديالنا، هما بحال ديال القمح، ويني تتجي غزاله ما شاء الله. شوف كيفاش تجي، شوف والله العظيم عكست بالشيبه مقابله مع السارجون الطبيعي، وانا بركة اشرباتها. والله العظيم اللي عنده شي عروبيه يمشي ليها في الطبيعة، الدنيا زوينة الصراحة. مختار جيب النعجة هنا، جيب عليك. شاهدي شوف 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 الربيع تبارك الله عندي حدا الدار. ها هاد الخنشه ونعمرو في الخنشه. هانتوما شوف فيها كيف نعمرو في الخنشه. شوف الربيع تبارك الله قداش عصامه. شوف شوف شحال الربيع. شوف ها البيض ديال اللي دخلت هنا مع الدار، قال لي احمد قال لي عاود بقى تدخل من دابا واحد 4 سنين ولا هو ما دارش، واقيلا ما دارش ديك الاخر ديك ما دارش في السطاح، ما دارش ديك الطرفه ديال سميتو من هنايا، ما كملش عليه، قال لي ما نكملش. وانا غنشارك معكم الحبايب ديالي داكشي اللي جبت من البلاد، كلشي غنشاركو معكم. وانا مني تنمشي ما تنخلي حتى شي حاجة، كلشي اجيبو. هاد الفول هذا عطاتهم ليا اختي، ها هما حتى بديت نصايب وانا نفكر نصور معكم هادو. ودارت لي مسكينه حتى واحد الزوج قالت الثومه واخا ما عندهاش، دارت ليا كاع قالت لي هاك باش طيبهم. وعندي هنايا ها هو السحتار، نتوما قولوا لنا الزعتر، عندي حنا نقولوا له ازير، نتوما قولوا اليازير، يعني ما مختلفينش باللهجات، غير حنا نقولوا ازير نتوما اليازير. ها هو هذا عندنا بلدي، هذا ماشي رومي. شوف تبارك الله فيه، عرفتي لاني تصوروا بحال هكاك في بلاصتو. هاتي الطبيعة وديك هاد الورد هذا تيكون باقي حي، ما يكونش ميت، دابا مات مسكين ما قطعناه. شوف كيفاش نعاون. ها نتوما شوفوا كيف هذا. وهادو الفول الحبة ديالهم صغيرة، ها هي شوف هذه مازال هذه كبيرة، غنديرهم بجلوفهم. وهذه شوف تبارك الله البارح درت منها كسكسو، ها هي شوف قطعت منها غير شوية. شوف سبحان الله ما حمراش بحال هذا ديال هنايا ديالنا حنا، واخا هي حلوة تتبان لكم بحال هكاك ما حمراش، وهيني المذاق ديالها زوين. وهذا غادي جبت عند لوسي، عطاتها لها شي وحده في البلاد، عطاتها جوج وعطاتني وحده مسكينه. هاي. وهذا الحامض عطاتو ليا لوستيك حتى هي من تاولا. شوف تبارك الله عندها قدام الدار، شوف تبارك الله ما شاء الله كيفاش هو. ها شوف جنات ليا شحال وكبقى تجني. شوف شوف تبارك الله، شوف شوف. عاد قلت لها صافي خليتها نرجعو ان شاء الله في عيد كبير ونرجع. هذا جابتو ليا بنت اختي، صيفطاتهم مع راجلها جابوا ليا للدار. شوف راه غادا تنجمع غادا تنجمع في الشيبة هاد شوية. شوف اختي باقي لها الزيف ديالها هنايا. هاد شوية جابتو ليا اختي. هذه الشيبة، هذه السلمية، وهذا هادشي هذا جابتو ليا بنت اختي، صيفطو مع راجلها جابوا ليا. الله يسهل عليهم يا ربي والله يعطيهم ما تمناو في خاطرهم. ها انتم واللي قريبه عليا تجي نعطيها الشيبة. شوف تبارك الله شوف تتبان زوينة الصراحة والله يا كبيرة. انا عز عليا اتاي بالشيبه، وقلت لهم اللي عنده شي حاجة ديال الشيبة قدام الدار يجيبها ليا. خدكم مع غدا وجماع. ايوا انا نجيبو ونعطي للناس هنايا، وشي تيعطي لشي والله يعطينا مناش نعطيو. وهذه السلمية كاين اللي يدير فاتي، انا صراحة ما نبغيهاش تجيني خايبة، واللي يبغيها وقريب عليا يجي عندي هنايا نعطيها ليه. نعطيه اليازير، نعطيه هذاك الشيبة، نعطيه هذاك اليازير ها هو، نعطيه شوية الزعتر الفول. كاين غير هاد شوية ما عندي ما نعطيه فيه. الحامض، القرعة، اللي بغات تجي عندي قريبه عليا هنايا تجي على راس العين مرحبا ونعطيها هذا. وها انتم تشوفوا هذه مازال هذه شوية فيها، هاهي بحال هذا والفول هذا حنا حيت غارسينها مع تمايا ما عندناش نشريوهمش. هذا ها انتم فيهم لا حبه لا والو. ها هذه واخا تتبان لكم كبيرة الحبة ديالها صغيرة. شوف انا غنطيب من راسي، مع واخا ما غيبقوش ياكلوهم الدراري كبير هذوك حيت هما ما يبغوهمش بحال هكا، يبغوهم مع هذاك خصهم مع الحبة هذه، وانا غنطيب من راسي وناكلهم. وهذه هي النهيور ديالي، شاركت معكم داكشي اللي جبت من البلاد كلشي شاركته معكم. وغنخليكم نقول لكم بقاو مع الفيديو. اي حاجة درتها اليوم، حيت دابا انا جيت من البلاد كاينه في كازا، اي حاجة درتها غنشاركها معكم ان شاء الله.